ازمير باش ان شاء الله غادي ندير العمليه. هنا وصلنا لازمير، مشينا في الطيارة شي ساعة ونص هكا كنا وصلنا. جينا لاوتيل هيلتون، هذا التسوين ديالهم. هنا الغدا كنسيني على حياتي، كنسيني على حياتي. صافي الحمد لله. دوزوني عند شي ثلاثة ديال الاطباء، درت التحاليل، كلشي داز بخير. دخلت باش ندير العمليه، كنقول لكم peace الاخوان. صراحة كنت مخلوعه وبكيت شي شوية قبل ما ندخل العمليه، زعما عادي. الحمد لله هذيك 3 ايام دازت على خير وبخير. صراحة ما صورتش فيها بزاف. جيت هنايا الاوتيل عاود هيلتون، انا وامجاد نفس الاوتيل، جلسنا فيه واحد الليلة. هذه انا يا اختي فرحانة بالنتيجة، وبدا كيبان فيا الضعف، بديت كنقص كل نهار كتلقى راسك ناقصه شوية. ايوا صافي كان هذا هو الاوتيل، وبغينا باش نخرجوا نتساراو، ولقيت هنا ال clinique سردوا لي الورد. وانا جلست باش نقد حالتي، درت l'écran ديالي ضروري، هادي 50 plus ديال SPF قلبي dermatologie، زوينة بزاف البنات. ايوا صافي قديت ميك اب ديالي ومشينا خرجنا. نوريكم البنات ازمير تعجبكم حتى هي مزيونه، ولكن اسطنبول بالنسبة لي هي number 1. صافي شريت بعض الهدايا للعائله، عييت ما نشري الصراحة وما شريت والو. كنوريكم الماء فرحانة كنشرب الماء. صافي هنا جا الوقت ديال الطيارة، مشينا ركبنا تحركنا. انا نوريكم الغيوم، واحد اللقطة جاو الغيوم قرابين وقلت نصورهم. صافي عاود وصلنا لاسطنبول، دوزنا تما تقريبا النهار كامل. غادي انا فرحانة بال apple juice بحال ما نعرفش شنو نشري لي امجد، ويلا ضرب.